السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درك غادي نحضر معكم السيجار مربد بالسكر، والسيجار الثاني حتى هو يكون معسل. درك درت حبه تاع بيض، درت معاهم ثلاث درك درت حبه تاع بيض، درت معاهم مغارف تاع زيت، مع ثلاث مغارف، ثلاث مغارف تاع سكر. La vanille، ما درتش la vanille. وديري معاهم ثلاث مغارف حتى هما ثلاث مغارف تاع سكر، حبه تاع بيض. بعدها دوك وديت معاهم شاشيه تاع خمارة تاع الكاطو، ونسحق معاه نلمها. ثلاث مغارف تاع حليب. شوية ترتاح. بعدها نبدا بالاطراف تاع الصباع تاعي، نولي ندير في الزيت في يديا ونبدا نقلي. جمعتها بالفرينه. دروك ça y est خدمتها، دوك نبدا نديرو حربوش في يديا. سيجار. الزيت نبدا نقلي فيه، قليتو من بعديها خليتو يتكثر من هذاك الزيت. زوج مغارف تاع حليب. عسلتو ونصح. زوج مغارف تاع حليب وزوج مغارف تاع زيت. يعني السكر. درت معاهم عصير تاع الليم، يعني درت ثاني زوج مغارف تاع عصير تاع الليم. ديري معاهم vanille، ومن بعديها نديرهم نلمهم بالفرينه، ومن بعدها نبدا نقلي فيهم، من بعدها نبدا نعسل فيهم. هذا معسل. يعني خفيف. هذا راه معسل. صبيعات. والثاني رميته بالسكر glace. قال لكم باللي سلام.